في هذا الفيديو باش نقدم لكم فكرة للبيض متاع الطيور اللي يتكسر قبل ما تبدأ الأنثى في الحظم. مثلا الأنثى عندها تحتها بيض، كيف هنا كي عندها مثلا تبدأ الأنثى كيركع على البيض وتكسرت لها بيضة، كيف هنا كي تكسرت هنا بيضة تو في عوض ما نطيشوا البيضة أو معناها نقولوا راهي فزدت، فما طريقة باش نوريها لكم تو إن شاء الله تنجح البيضة ما تكونش فاسدة. والطريقة هي الشماع هذا اللي نستعملوه في التضوية والشعلان هذايا، نشعلوها ونحاولوا نقطروا على الثقب اللي متاع البيضة باش تتسكر، باش ما يخليش الهواء يدخل في وسط البيضة، وان شاء الله تكون معناها تخلي البيضة تطلع مخصبة وما تفسدش وما تدخلهاش الهواء. المهم واحد يجربها لعل تعاون في انجاح البيضة ذيك، ما نخليش تفسد، خليها تشح شوية. هاي كما تشوفوا تسكرت هي تو، نوريها لكم بطريقة واضحة. هاك تسكرت الثقب تو، باش نحطها تحت الزوج اللي تكسرت تحت ولا زوج اخر، نحطه تحت الزوج هذا البيضة اللي عملناها. هكا وضعناها وان شاء الله تنجح. طبعا بعد 3-4 ايام نعاود نصورها اذا ملقحة ولا. بعد مرور 5 ايام او 4 ايام تقريبا ودك سن كما تشوفوا فما فرخ هاو من هنا من الخلف، هاو من التالي من الخلف هنا ذاك فرخ بدا يتكون. معناها طريقة الشمع نجحت والحمد لله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.